علاش لي كليماتيزور ولي فريغو ما يبردوش بالكدا؟ السبب غالبا يكون يا اما نقص الغاز والا انسداد دي تيوب كابيلير. نبداو بالمشكله الاولى اللي هي فويت دو ريفريجيرون. اذا كان الضغط منخفض على المانومتر يعني القراءه اقل من العاديه. اذا كان استهلاك الكهرباء اقل يعني الكمبرسور يدور لكن يسحب كميه اقل من الغاز. اذا الغاز ناقص برشا يعني الكابيلير يكون سيك والتمبيراتور قريبه لدرجه حراره الغرفه. واذا الغاز ناقص شويه ممكن يطلع جيفري على البطاريه. تعديو المشكله الثانيه اللي هي انسداد التيوب كابيلير. الضغط اسبيراسيون باس برشا مي الريفولمون اقرب للنورمال. كونسوماسيون فيبل نفس المظهر نتاع المونك دو غاز اما سبب سترونغولاسيون نتاع لو فلو. اذا كان الكابيلير يكون اوميد ولا جيفري في المنطقه المسدوده خاصه عند نقطه ديتونت في بعض الحالات لوبستركسيون توتال توقف النظام. كيفاش نفرقوا بين الزوز مشاكل هذم؟ نبداو بالانابيب والتمبيراتور. اذا كان الفويت كبير كل انبوب يكون سيك ولا تياد. البلوكاج فقط لا سيكسيون المسدودة تكون باردة وأميد والباقي عادي. وإلا بالبريسيون نقص الغاز يعني انخفاض متساوي في الضغط العالي والمنخفض. ولا الانسداد ضغط الاسبيراسيون يطيح برشا والضغط دو ريفولمون يبقى عادي وشوية عالي. وإلا بالمظهر الخارجي نقص الغاز يعني ممكن تظهر أثار زيتي. ولا الانسداد الكابيلير ريبونس على ريشارج فويت يعني كل شيء يرجع نورمال كابيلير بوشي. الضغط دو ريفولمون يزيد برشا وما تحسش تحسن في الضغط دانسبيراسيون. إذا المعلومة فادتك ما تنساش متابعة وتخلي كومنتير.